هلاو حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ عساكم ماكو؟ مشتاقة لكم طبعا هواية. اعذروني غايبة لان شوي مريضة. اليوم جيت على مطعم السندباد العراقي في منطقة اسن، فأنا دائما كل سبت هنا، أحب أكله. اليوم جايين العائلة، حابة أخذكم وياي ب vlog هيك سريع، تعالوا يلا. هسه نزلت شوربة العدس، اويلي يابا، محتاجتها اني هواية. سمار، قولي لنا شنو رأيك بالمعلاق؟ المشاوي، الكباب، المعلاق، بس يم السندباد اقطع. اويلي يابا، بالعافية عيني. هلو يوتيوبرية، شلونكم؟ أنا سمر، طبعا أخذت التليفون من ياسمين. باعوا الزلايط والحركات والطرش العراقي مالهن. وهذا الكتكوت الصغير مالتنا ليلو، تفضل قلنا الخبز شلون طعمه هنا. كان ينزل الكباب والتكة، أويلي يابا. طبعا الكباب ماكو أطيب منه غير بس يم السندباد، أنصحكم تجونه. والمعلاق. والمعلاق، باع باع، العالم ما تقدر تنتظر، ماكو منه، خرافي أويلي يابا. والخبز هنا الحار ما احكي لكم عنه، اكتب لكم العنوان، لازم تجونه. طبعا بنات، اني دائما هنا بالسندباد، اموت عليه، يعني اجواء الصدق عراقية، ما احكي لكم مال اهلنا الاجواء، بس ابد ما جايين هنا هاي السوالف، بس حابة اصور لكم اشوفكم المطعم والديكور ايش قد حلو. طبعا هذا امين، مشهور على التيك توك، احط لكم حسابه الجديد، روحوا ضيفوه وقولوا له من المتابعين ياسمين. شوفوا جمال المطعم، اكثر شي احب الديكور مالته، ديكور صدق مال اهلنا. طبعا هنا اللي يشوون، طبعا الروايح ما اقول لكم شنو، فد شي. طبعا احنا هاي نهاية الاكل وهاي السوالف، بس انصحكم تجينا. وهذا المطعم السندباد، هذا من برا، هاي هيجي كتابته، وعلى الجمال. طبعا صدق انصحكم من كل قلبي تجون تاكلون يمه، لان بس هو number 1 بالمشاوي. هلو حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ رجعت لكم ب vlog سريع، مشتاقة لكم طبعا هواية. أنا اليوم بهولندا، انتم تعرفون أني كل أحد موجودة بهولندا. اليوم الأجواء كلش كلش حلوة، طبعا الناس محتفلة وما احكي لكم. تعالوا نبلش ال vlog، وهذا ال vlog راح يبلش هسه. تجي سمر، ها سمر، هلا. وهاي البرنس مالتنا الصغنونة ليلو. يلا تعالوا نبلش ال vlog. ومن هنا بلشت الأجواء مال الكرنفال والاحتفالات حبايبي، تعالوا شوفوا. خلصنا الاحتفالات وهاي السوالف، سوينا shopping، وختاميتنا بهولندا بهذا المحل. طبعا الطابق الفوق ما صورت لكم اياه، ما لحقت، نسيت. هسه اصور لكم لقطة حلوة من هذا المحل ال bio. bio. طبعا من بنات، هذا المحل مميزاته انه تختلف اسعاره هواية عن المانيا. اسعاره طبعا كلش حلوة، كل المواد الغذائية اسعارها كلش حلوة. يعني مثلا احنا اكثر شي نجي على البيبسي، اللي هاي المشروبات الغازية، نحب نشتريها من هناك، من هنا. شوفوا حبايبي قسم المايونيز، الكاتشب، انواع الصوص، طبعا كلش حلو. يا حبايبي قسم الشبس، تعالوا نختار بقى حبايبي. Hello بابا، شنو ماما؟ شنو؟ انا ما ماخذه، ما ماخذه، بس خمسة شباسة. انا اليوم عاجبني اكل سباكيتي، جبت باستا وجبت سباكيتي واريد اختار لي جبن هسه. مع بنات قسم الزبد، شوفوا ايش قد حلو، ايش قد طيب. باعوا حبايبي قسم الجبن. طبعا الهولنديين مشهورين بالجبن، هم اهل الجبن. شوفوا هنا ايش قد حلو. هنا طبعا قسم الاسماك. صراحة حبايبي بيني وبينكم اليوم احنا ما مسوقين شي اصلا، كل شي ما مسوقين. داقلكم اياه، مو بابا؟ احنا اليوم سوقنا شي؟ لا، هاي هيك شوي نمنميات.